درنا مشروع ب 30 درهم، صوبنا منتج بيدينا وعجبكم بزاف، وحضرتوا معايا التجربة كاملة من اول الانتاج للبيع ديالو. جبنا دوره على الشركات، شفنا الشركات اللي كيدخلوا، دفعنا لهم ال CV وبارطاجيتهم معاكم. دوزنا نهار مهيب ونهار حمق، بارطاجيت معاكم كاع التجارب ديالي. حاولنا نديروا مشروع ديال الفران ديال الزنقة ودازت تجربه مهيبة، بارطاجينا بزاف ديال المعلومات فيها. بعنا الخضرة ودرنا livraison، وحاولنا اننا نبداو هذا المشروع هذا ب zéro درهم، وفعلا تمكنا منه وجبنا الكوموندات الاولى وقدرنا اننا نليفريوهم. وما نساوش كذلك التجربة الاجتماعية اللي عشنا فيها واحد العشية كاملة وحنا جالسين على كرسي متحرك، حاولنا اننا نبارطاجيو المعاناة ديالهم، وفي هذا الكرسي المتحرك قدرنا اننا نخدموا وسط ال marché ونبيعوا مطيشه العشية كاملة ديال رمضان. موراها جبدنا 500 درهم وقدرنا اننا نديروا بها مشروع ربحنا من موراها. وفي هذه القناة هذه كنبارطاجي معكم مجموعة ديال التجارب المختلفة، في اللي باقي ما شاركتيش اش كتسنى؟ ديروا like و subscribe، شاركوا في القناة وعطيونا الاراء ديالكم في les commentaires، راه كيهموني بزاف. وندوزو للفيديو ديال اليوم. 4000 ريال اللي ماركة عليا بيت غياخذ 4000. ربحنا دابا 99 ماتش، الماتش المية معاكم، واش بان لكم نربحوكم ولا غتربحونا؟ ال terrain اللي غيقول كمال. عليكم الزرباس. عندنا جوج من احسن الماتشات وبغيت نبارطاجي معكم الجانب الرياضي ديالي، فواش غادي نربحوا في هاد الماتشات ولا غادي نخسروا فيهم؟ غتكتشفوا كل شيء على عيني. فانا متاكد كيف ما دعمتوني على التجارة غادي تدعموني حتى على الرياضة، فراه كمية الاحداث اللي غادي تشوفوا في هاد la vidéo هذا غتخليكم شادين راسكم. فيلا خلينا نبداو القصة من الاول. من بعد كل تجارة درتها انا شحال خاص واحد اللعيبة اللي تخوي فيها الطاقة ديالك، وحنا كولاد الشعب احسن الرياضة عندنا اللي هي كره. هو اللي غيلعب معنا هذا الماتش هذا، ضروري تشدوا شي لقمات من الماتش. ويلي ربحنا دابا 99 ماتش، الماتش المية معاكم، واش بان لكم نربحوكم ولا غتربحونا؟ ال terrain اللي غيقول، ها ال terrain اللي غيدوي، وال terrain اللي غيحكي، اللعابه اللي غيدوي. عندنا فرقه اللهم بارك. لي على الفرقة تاعنا 99 ماتش. هادو هما المية، هادو هما كمال. هو كمال 300، كمال 300، كمال 300. عليكم الزرباس. ربحنا 99 ماتش وبقى لنا ماتش واحد باش نكملوا به المية، وهذا النهار هذا هو اللي غنلعبوا فيه هذا الماتش هذا، وبغيت نديكم معايا. oui خاصنا كورة، دوي معاهم. سير بقيناش كورة باش نلعبوا. عندنا الماتش المية اللي خاصنا نربحوا فيه ولا بد، ولكن عندنا مشكل ان الدراري كانوا خدامين و déjà لعبنا ماتش ول البارح donc مدقدقين، ولكن نحاولوا اننا نديروا au max جهدنا كامل باش اننا نربحوا هذا الماتش هذا. واش غنربحوا ما غنربحوش نديكم تكتشفوا. حط لي اللابس، باقي غنلبس واحد ال tenue الفوق من هذا. قولوا لي ال poste اللي كنلعب فيه من خلال اللبسه. اليوم عندنا ماتش قاصح، داكشي علاش كانوا استعدادات قبل، واخا هكاك كان عندنا واحد شوية ديال التمارة، لعبنا ماتش مؤخرا. الله يدوز ماتش زوين. دابا لبسنا، قرب الماتش، ما بقى ليه والو، بقى ليه واحد ربع ساعة بحال هكاك. يلا نمشيو. تعطل على الدراري دابا، لا غادي نجيبها في الجريه دابا. غنشوفوا نوريكم واحد وصلة النقل واعرة عندنا وسيلة نقل واعرة. نوريكم دابا الدراري راكبين عليها. اما ويلي ويلي، chauffeur chauffeur، احسن فريق، احسن فريق، احسن فريق. طلعوا طلعوا، شدها. واسمع شدوا الطلعة. شوفوني شوفوني، وسيلة النقل، وسيلة النقل. terrain هو قريب، terrain ما بعيدش بزاف، يعني واحد même pas واحد شوية ديال الطريق وصافي. لقطات كيتشدوا في الماتش هما هادو، حنا مدورين كره اللور كيف ما كتشوفوا. المركز اللي كنلعب انا كنلعب جول، واحسن جول في المغرب اللي هو انا بطبيعة الحال، ما كاين لا انس حنوني لا والو. كيف ما كتشوفوا هادو اللقطات هما اللي تصوروا في الماتش، لان مراجع عندنا ال sécurité قال لنا ممنوع التصوير، وهادشي اللي فاجئنا ما عرفناش علاش، ولكن المهم هاد اللقطة الوحيدة هي اللي شدينا وبارطاجيناها معكم. ماتش داز زوين، وفي الاخر غنبارطاجي معكم ال résultat ديال الماتش، وكتبوا لنا التوقعات ديالكم. غنبارطاجي معكم الماتشات بجوج في هذا ال vlog هذا. بغيتكم نتوما من اللعب ديال الماتشات تقولوا لي شكون اللي ربحنا فيه وشكون اللي خسرنا، لان ماتش واحد ربحناه ب3-2 وماتش خسرناه ب3-2. شكون اللي خسرنا فيهم وشكون اللي ربحنا، واش الاول ولا الثاني؟ 4000 ريال اللي ماركة عليا but غياخذ 4000. ها هو يونس ماركي عليا تاخذ 4000. سير. 4000 ريال. اللي بغيتي ماركي عليا ياخذ 4200 درهم. 1000 ريال الا ماركي عليا. زيد شوفوا، غنشوفوا حنا. دير 200 درهم، شد يونس. هنا تقلب التحدي، قال لك تحبسها تاخذ انت 4000، ونشوفوا واش نقدروا ولا لا. زيد من 4000، انا 4000. وهادو هما اللقطات ديال الماتش الثاني. غنبارطاجي معكم هذا اكثر لان الاولاني ما خليناش ال sécurité نصوروا في ال terrain، فهاد الماتش هذا قدرنا اننا نصوروا. غنبارطاجي معكم اللقطات اللي كنت كنحبس فيهم، وبالمناسبة قولوا لي في les commentaires واش كنحبس مزيان ولا لا، وقولوا لي شنو هو الماتش اللي بان لكم ربحنا فيه وشكون هو الماتش اللي بان لكم خسرنا فيه. واحد من هاد الماتشات ربحنا ب3-2، وواحد في هاد الماتشات خسرنا ب3-2. في نظركم اين واحد فيه اللي خسرنا وين واحد فيه اللي ربحنا؟ واش اللي كان في القاعة هو اللي ربحنا ولا هو اللي خسرنا، ولا واش هذا اللي هو اللي ربحناه، ولا واش هذا هو الماتش اللي خسرناه؟ كنتسناكم في les commentaires تجاوبوني بالتعاليق ديالكم والاراء ديالكم، وغنقول لكم في الاخر شنو هي النتيجة اللي رابحه. انا gardien. إيه وصلتي لهنايا فشكرا بزاف، وما كرهتش انك تكون قلتي déjà التوقع ديالك اين ماتش فيهم اللي ربحنا وين واحد اللي خسرنا في les commentaires. حيت دابا غنقول لك اين واحد فيهم اللي خسرنا واين واحد اللي ربحنا. أوه، ربحنا الماتش اللي كنا لعبناه في ال gazon وخسرنا الماتش ضد الدري اللي لعبناه معاه في القاعة. وصراحة الغلط كان ديالي لان كنا معادلين 2-2 هاد الدقائق الاخرى، في الاخر غتزيد لي كره نولي ماركي انا على راسي، ماركيت على راسي ال but الاخر وربحوا هما ب3-2. كان الغلط ديالي صراحة، لعبوا الدراري واعرين مزيان كاع، الدراري الاخرين تا هما مجهدين اللهم بارك، ربحونا ب3-2. والماتش اللي من موراه ما درتش الغلط وربحوا الدراري ب3-2. الماتش الثاني راه ربحناه، ولكن الماتش الاول الا كنتو كتشوفوا هاد la vidéo كنطلب منكم الاعتذار، ولا تبعتوني حتى لهنايا فشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، هذا شرف ليا. تسناوني في الفيديو الجايين، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.